السلام عليكم خوتي العزاز، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم اخوتي جبرتينا بحال كما جبتكم محل همزه، دار 60 المترو، جوج فرشادات، الشارع ديال 5 المترو والشارع اخر بحال هذا من اتجاه دليهن 5 المترو. الدار مفروقه وملبسه، installation ديالها بكلشي ديالها. واللي بغيتي تدخل الضو على الصباح، هاد الجرا هو دخل الضو فين هو تشوفوا مباشره، ما تقولوش يا ودي الضو ما كايناش. عندها ثبوت البناء ديالها، عندها كلشي. تبعوا معايا الفيديو الله يجازيكم بخير. بسم الله، كندخلوا للدار هيدا، بسم الله على بركة الله. كنبداو مع هذا البيت. هذا البيت كاين، هذا البيت هذا فين هو تقدر تعدل فيه هنا شي دوتشه صغيرة هنا فيناتي. عندنا هنا هاد الصاله، الصاله هي فين هي الصاله كبيره، هي فين هي الصاله. عندنا هنا بيت النعاس كبير، ها هو. الزنقة اللي قلت لكم 5 متر كبيرة عاود تيجي هاد الليهين. هاد البيت الثاني كبير. عندنا هنا cuisine، ها كوزينه كتفتح ديك الشارع 5 متر. عندنا الطواليت هنا. يعني الدار فيها جوج بيوت وصاله وكوزينه والدوتش. غنجيو غنطلعو للسطح اخوتي، غنصوركم السطح. بسم الله على بركة الله. السطح ديالها هو هذا فين هو السطح، فيه شي 70 متر. السطح الدار فيها 60 والسطح فيه تقريبا 70. علاش؟ باركو خارج من اتجاه اللي الزنقة، وكاينه الزنقة من هنايا فين هي الزنقة اخرى. الزنقة الراجل فتح الكراج ديالو. السطح فين هو جات قريبه حدا مدينة حدا المنطقة الصناعية. فينا المنطقة الصناعية، المعامل فين هما ديال الشرافات، المعامل ديال الشرافات هما فين هما. حكامه، السوق ديال حكامه، وفين هو السوق ديال حكامه. هنا كاين المطاعم، الريستورات، كاين السوق، كاين كلشي. الجامع ها هي فين هي قدام الدار، ها الجامع قدام الدار هي فين اخوتي. والدار عندها توبة البناء ديالها مفروقه وملبسه وجود فرشادات مهاويه مشمشه، فوقي فيها شي 70 مترو. الحديد ديالها وفين هو. الدار غزاله اخوتي، ها هو السيدة وفين هو شرا ودخل الضو ديالو هو ساكن. الموقع ديالها مزيون الحكامه. اللي مهتم يتصل بيا اخوتي، وما تنساش تعمل الاشتراك في القناة، عمل الاشتراك في القناة باش هذا الفيديو يوصل للناس اللي مساكن دراوش كيفتشوا على الديار بحال هيدا، حيت الديار بحال هادو قلالين فين كنجبروهم حنايا بحال هادو. تبع معايا الفيديو باش نوريكم الزنقة الثانية، الشارع الثاني. شو دم الجار هو دخل الضو ديالو هو فين هو. حومة عمرة. الشارع الثاني فين هو اخوتي؟ الزنقة الثانية. الدار هي هادي فين هي، عندها جوج فرشات وجوج ديال براكوس. ها باركو الثانية فين هو. الدار هي هادي، هادي عندها باركو من اتجاه الليهين وباركو من اتجاه هذا هو فين هو. الدار ضاوية مضوية مشمشة بالليل والنهار. والدويرة تنجيو لنا اخوتي هنا بعد خواتي كاع. الراجل دخل الضو الماء ديالو، ها الاولاني دخل الضو، ها الثاني مدخل الضو ديالو، يعني كلشي كيدخل الضو هنايا. ديال كامل مدخل. هذا عاد هو البناء ديالو، كتشري تدفع الضو ديالك كدير واحد. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناة اخوتي، بارطاجيو هذا الفيديو، بارطاجيوه اخوتي، ماشي وصل شي درويش يجي يتخبى هنايا. بزاف ديال الناس كيوصيونا كيكونش عندنا السلعة بحال هيدا بهذا الثمن. الثمن ديال اخوتي مولا كيطلب فيها 29 28، 29 مليون 28. السلام عليكم.